السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي. رانا كيما عودناكم، رانا زدنا جيناكم بالجديد. كل سمانه رانا نجيكم بجديد. رانا اليوم ن présenter لكم salon pilote 2. هذا الصالون راهو كيما يقول لك nouveau modèle، خدمناه بال Galaxy. الصالون هذايا 7 places، مخدوم encadrement تاعو كاع bois rouge، finition تاعو ب les pieds كاع خدمناهم له بال hêtre، حاجة في الشباب. Galaxy هذا رانا ن présenter عليكم شحال من موديل، راه فيه plusieurs couleurs، راه فيه 12 couleurs. ت commander عندي 4 jours يكون واجد عندك ان شاء الله، 4 ايام يكون في دارك. ولكل استفسارات ولا اتصالات اتصلوا بينا، عيطونا في الفيسبوك ولا عيطونا في رقم الهاتف تاعنا، يوصلكم كل جديد وتسمعوا بكل جديد. نخدموا حتى les couleurs détachées، même les couleurs détachées. حاب يقول تخدم هذايا بالباش وهذو بال marron، ولا العكس، هذو بال marron وهذو ما بال beige complet. حاجة في الشباب، هذو الصنع تاعنا، هذو الصنع تاع محلات اثاث ثقة. ومرحبا بكم، سلام.